شوفوني انا عند من، هانتوما شوفوا شكون معايا، امي زهره في الباديه. هضري معاهم. السلام عليكم، تحية كبيرة لكم، تبارك الله عليكم. القناة هذا. تحياتي للمشاهدين ديال مطبخ بنت الحاج. مطبخ بنت الحاج، تبارك الله عليهم. الله يبارك والله فيك. يخليهم بركة. امين يا ربي، هنا يخطيهم علينا الصراحه. ويتبعوها الله. ويتبعونا ويتبعوا هذاك الشيء الناس اللي كاين. المساكن كاملين اللي خصهم يتابعوا ويخدموا على هذاك الشيء اللي وليداتهم كاين. ويعاونوهم. يعاونكم الله تعالى في الشهادة وفي آمين الدين يا وفي رب الماء والقبلة. آمين. والله يحفظكم محفظ اللسان ما بين السنان. امين يا رب. حتى هي راه مرا مريضة ودرويشة. الحمد لله، اللهم لك الحمد. وليداتي وقبلوا القبول شوفوا كرامة. مسكينه والله مرحبا الا ما بكم. نقولش لكم اش دارت عليا كاع، ما صورت الهضره، غتشوفوه عندها في القناه. مرحبا بكم. والله مسكينه ما انا قلت لها خلات ما صوري، دارت قالت لك عليا. التليفون عندها ما مع مصرجيش. جيت والله الا لقيتو راه قلت لها انت صوري. دابا تنصورها بواحد اخر. كنديبانيو والله الا شو البنت مسكينه شنو صورت، لا وجدات. بغيتي ها تصور. نتوما نوريكم طبيله. شوفوا ام زهره مسكينه، شوفوا الحباب، شوفوا شوفوا ما خلات ما وجدات مسكينه. والله الا عذبتي راسك صاحبتي. حليوه يا اختي وكيكه مسمن، يموتوا بالسم والبيض البلدي يا اختي. ويلي ويلي زهره تهلات فيا والله لا يخطيك وصافي، ما يحفظك ليا. ايوا شوفوا يا المتتبعين، شوفوا امي زهره تقولوا ما تهلاتش فيا اختي، تهلات فيا والله العظيم. الغدا بغداه كسكروط وتتوجد في العشاء، وعارفاني انا مع الماكله اش غندير معاها، قولوا لي. صباح الخير عليكم، تصبحوا وتربحوا. ايوا شوف امي زهره مصوبه ليا الحرشه باش نفطر، حرشه مرسيطه ضرب الجهد، حرشه مرسيطه هذا صحيحتها، هي تطيب. صباح الخير عليكم المشاهدين، كي صبحتوا؟ صبحوا وتربحوا، صباحكم مبروك ان شاء الله بحول الله. ان شاء الله. ايوا بنت الحاج عندي ومرحبا بها والراس والعينين. ربي يخليك. ودابا انا جبت مرسيطه من واحد البلاصه، حيت دابا راه بعاتها مسكينه والله الا باقا الشتا خزناتها. ما طايحه غير في الويدان، البلايص اللي فيهم السقا. مشينا لقطو الزيتون مع راجل اختي ولقيتها وقلعتها مسكينه ولقيتها وخبعاتها وصلتها درتها في الفريغو، ودابا انا طحنتها في ال hachoir وكنخبز بها الحرشه ان شاء الله. وتتابعونا حنا نرفسوها ان شاء الله. هي مريضه خصها شي حويجه صحيه. الله يعطيك صحيحتك. ودرت لها البقوله وي والله خليتها لها على حسابها، والله ما كليتها. خبعاتهم. ايوا ورجعت الله، ما عندناش دجاج البلدي وما عندناش. لا يخطيك عليك، الله يكبر بك. عتوبوا الخير والبركه. وي وشوفي العادي شنو داير، الله كلشي غلا. يستر. ما بقاش العروبيه كاع اللي مشيتي تقولي له هادي شحال كان كيعرضوا عليا، لا هو ولا البيض دابا والو. ايوا الحمد لله. اش ديري ليها؟ تدرسيها ريحه المنصيطه طيب. السلام عليكم وليداتي، ها انتم تتابعونا على الحرشه ديالنا. ريحتها تتفحفح تبارك الله، الله يعطيك الصحة مزهر. على ريحتها كتفحفح بالمرسيطة سخونة. اش كديري دابا؟ كنصايب ليها باش ليك. انت كلشي شغلك عوج. شنو؟ مالكم هربتوا؟ ما هربوا علينا ما باش ما يتصوروناش يا لالا، خلينا غا حنا. ها انتم وليداتي تابعونا في الحرشه مخبوزه مرسيطه، واخا الزيت ما عندناش غنصبروا ونذوقوا هاد الشهيوه تشهيناها. حقكم في الجنه اللي كتوحم كلها. اللي بغى داكشي طبيعي يجي عند امي زهره. ومرحبا بها و مرحبا بك الجنة. كليت والله الا زوينه، الله يعطيك الصحه. كتجي زوينه تبارك الله، وريحه المرسيطه عاطيه ما شاء الله. زوينه عمرها زوينه. هادشي راه فيه الدواء، بها كبروا جواد، بها كبروا الناس اللواله، كبروا مرسيطه وفليو، وكرفسوه في الحرشه ونديروا عليه الزبدة والحليب. زبدة بلديه. وناكلو. ايوا. ايوا. ماكلة طبيعية. جدودنا كانوا كيديروا لنا هادشي، ما كي قال مولاها ما شناهم مرضوا، ما شناهم ضربوا شوك، ما مشاو للطبيب ما. كان ايوا هذاك حنا الشيء عايشين دابا غير طبيعي. بالدوايات، بقى كلينا داكشي وبقى فينا البركه. الحمد لله. ما الناس دهادي شحال كانوا ديال تبارك اليوم الله ما كاين شيء. كلشي طبيعي. السيدة كي قال مولاها هازه ولدها وكالصوت، حنا كنهزو ولادنا والزيتون والصيف ولا كنسقيو وكنحلبو ونكسو حاشاكم وعادي. دابا كندقدقها وليداتي هكا باش ترقاق، عاد نولي نضرب فيها يدي ونخلطها، راه سخونة عليا. حتى هكا تتخلط، راه دارت فيها زويته بلديه. زويته بلديه ومرسيطه غير من السواقة وليداتي نقيين، طالعه كي الإقامة، وقلعتها بالشهوة وجدتها ونقيتها بالورقة وغسلتها وفركتها درتها في الفريز. ها نتوما شنو سميتو؟ هذا مخمر الملوي. هذا المخمر، مخمر الملوي ياك، ماشي المفروق. ها نتوما. ولا جا عندي، انا قلت زعما راه غيولي يجي الناس راه وحده 5 كيف ما داهم. راه يقيسو دابا عاد. هذا راه الحاجة. ما هضرتش. سي باقا ما نبغيو نشوفو المخمار، المخمر، المخمار. مخمر مخمر. مخمر. مخمر مزروع. مزروع. تبارك الله، الله يعطيك الصحة. هما جاو عندك. زيدي زعمي معنا، ياك انتي ديما تصوري هادشي. تبارك الله. تيخمر عادة كطيبيه. كتجلس في الطبسيل ويخمر، عاد تدفعيه في الفران. كاين اللي كيدخل في الفران بالمسيره، كاين اللي ديال كيدخل في العواد. هذا الفران هذا. يجي يضحك تبارك الله. واللي ما عندوش يدير في المقله. اللي ما عندوش يدير في المقله، اللي ما عندوش زعما الفران تيدير في المقله. تبارك الله، يعطيك صحتك. كاين اللي بغا يدهنو بالبيض ويدفعو الفران، كاين اللي تيديرهم فوق السكر، كاين اللي كيجي بغا محمر. كاين اللي تيبغي يديروها هكا عادي. ايوا حتى هكا تبارك الله تيجي. انا دايرة الزيت بلديه ياك؟ مخلطه شوية بلديه وشوية رومية. والزبده. لا بغيتي، لا بغيتي شوية ديري زوين، شوية، ما كيجي زوين. بغيتيش. ايوا الله يعطيك صحيحتك يا مريم، مسكينه والله الا ما خلات ما صوبات، كبر بيك. ايوا هادشي اللي كاين. المهم تبدا الطيب ونكملوا معاكم. ها نتوما هي كتقرص فيه تبارك الله، مرخوف عندهم واحد الفرينة زوينة. فاش يكون هنا كرسي كيما بغيتي، ملي كرسي تحطيه هنا صافي. ملي تحطيه هنا غير شوية باش ما يمشيلكش فيه ديك التفشفيشه. تبارك الله. شي فرحان بينا هاد امي زهره والله العظيم. مرحبا بكم. طرحت فيك الجنة ونعمك يا ربي. يا تكمل هذا تقرا شي هانتوما. اللي ما كيشدناش كتقول لك. خمارة.